هلا غنية عربي، 6 كلمات، هول الكلمات بألفوا جملة من غنية. نحن عم نفتش عن لنعرف شو هي الغنية ال finale. نحن عم نفتحهم، رح يطلع لنا 2 حمر، 2 حمر بنخسر الدور، بيروح عند الفريق الثاني، which is not good. ما بيسوى. في 4 زرق و2 حمر، تذكر؟ هلا أنا إلي شي 10 دقايق عم فسر لكم، بس أنا رح بلش معهم. تفضلوا بلشوا نقوا. 4، نحن بنبلش 4. لا بس محمد لحظة، إذا أنت محمد باش تسأل لتويا. لتويا four. 4. يابا يابا يعني يابا يابا ويابا له ويابا ويا بابا. ويابا يابا له يابا يابا له يابا من شرد للغزال، سألت الزين أخذوها قالوا هي شردت لحالها. ويابا يابا له يابا يابا ويابا من شرد للغزال، سألت الزين أخذوها قالوا هي شردت لحالها. وبقالي يوم ما شفت النوم واني بدور عليها، بقالي يوم ما شفت النوم واني بدور عليها. اكو مرة غاب عن الاحباب سواد الليل طه، تجي والعين على الخدين سواد الليل عليها. ويابا يابا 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 لا لا يابا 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 لا يابا يابا لا يابا يابا لا يابا من شرد لي الغزالة، سألت الزين أخذوها لوين قالوا هي شردت لحالها. هيدا بعدنا رقم، بعد في عندكم ما تقعدوا كثير، ضلكم واقفين قاعدين بسرعة. رقم ثاني. 6 5 2 4 1 3. ورقم تليفون؟ شو؟ 5. ما تقولي موافق؟ من عندها 5 أكيد. 5. على لبنان. على لبنان. في كثير. شو بدك تغنينا للبنان محمد؟ كثير. وين في على لبنان؟ راجع. احنا عرفنا. فينا نحن. يلا ready. رجع رجع يتعمر، رجع لبنان، رجع متحلي واخضر اكثر. راجع راجع يتعمر، راجع لبنان، راجع متحلي واخضر اكتر. وهلا يا بابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يا بابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يا بابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يا بابا، هلا يابا راجع لبنان. ويا سنود اللبناني شدي معنا، يا سنود اللبناني شدي معنا، عالدبكة وعالغنية اسمعنا اسمعنا، عالدبكة وعالغنية رجعنا رجعنا، يا سنود اللبناني شدوا معنا، يا سنود اللبناني شدوا معنا، عالدبكة وعالغنية رجعنا رجعنا، عالدبكة وعالغنية رجعنا رجعنا، ونحنا صفينا النية والله معنا، دبكتنا إنسانية وعونة إخوان. هلا يابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يابا، هلا يابا راجع لبنان، وراجع راجع يتعمر، راجع لبنان، راجع متحلي وأخضر أكتر ما كان، راجع راجع يتعمر، راجع لبنان، راجع متحلي وأخضر أكتر ما كان. وهلا يابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يابا، هلا يابا راجع لبنان، هلا يابا، هلا يابا راجع لبنان. راجع راجع على لبنان. بعد شيء 1 2 3 6. 3. يا ربي ينقوا احمر، يا ربي ينقوا احمر، يا ربي. يا ربي اذا هيدي ال curse مشيت بدي يصير اتصل بتينا. انا بدها اثنين، ما رح نزعلها. يلا هي بدها اثنين. محمد موافق؟ شو بعمل؟ في زعلني محمد؟ هي بدها اثنين. في زعلني محمد؟ لا ما بيقدر. ما هي هي ما بيقدر. يلا اثنين. دو دو انه رح يصير يزعل كل program مبدئيا. يلا تينا وربيع. بالعين. تينا وربيع طلعت هي لابسه ازرق بس بتصيب بالعين. بالرقم هلا مش بالعين. 3 3 تينا 3. okay cool. انا cool. اخبار. واخبار. بتعرف شيء بالاخبار؟ ايه بدك اخبار الموال بس ولا تغني؟ في كثير اشياء فيها اخبار. يلا يلا. رح خبرك ما زال ما عندك خبر، شو بحب فيك بالمفيد المختصر، شو بحبك تكون ريشتي وكون الوتر، وبحبك تكوني خمرتي وكون السكر، لكن إذا شي ما بالك خطر كوني قمر ما انطل إلا بالنظر، رح انجبر أعمل زنودي غيمتين ولفك مثل ما الغيم بيلف القمر. يا قمر قمري وبتضلي قمري، رح ضل بسحرك دوب، هيدا يا حياتي قدر اللي يعجبني المكتوب، قمري وبتضلي قمري، رح ضل بسحرك دوب، هيدا يا حياتي قدر اللي يعجبني يا قمر البسمانة علا مش قدك عم يتحلى، قمر البسمانة علا مش قدك عم يتحلى، أنا حبك ما بتخلى لا بمشي بغير دروب، أنا حبك ما بتخلى لا بمشي بغير دروب، هيدا يا حياتي هذا اللي يعجبني مكتوب، اللي يعجبني مكتوب، اللي يعجبني مكتوب، اللي يعجبني مكتوب. ربيع بعد في وحدة روج ووحدة مش روج. شو يا تينا؟ شو؟ واحد. لا ما تطلعي فيه. واحد روج. شو بعمل يا رب؟ واحد واحد يلا. شو بعمل؟ قول ان. 6. خلينا على 6. ما فهمت. انا اقول واحد وانت تقول 6. بدكم تتفقوا مع بعضكم. انا مني قولي 6. طب 6 بس إذا طلعت حمرا يا ويلك مني. خلص سايبة برا. شو هاجي؟ أنا 1 و6 مثل بعضهم. 6 يلا 6. يا رب. ها ما عليه يا مش الغنية اشتقنا لحال. ايه اشتقنا لك. اشتقنا لك. اشتقنا لك. طب عارف علي. يلا اشتقنا لك. ها؟ صار لنا زمان. واشتقنا لك، اشتقنا لك ببعدك تغير حالك، اشتقنا لك، اشتقنا لك ببعدك غير حالك، استنينا استنينا رد علينا رد علينا، لو مرينا يوم بخيالك. صار فيك تقول الغنية. اشتقنا على لبنان يابا واخبار الضيعة واهلها. وعلى الكاتش. على الكاتش. واشتقنا على لبنان يابا واخبار الضيعة واهلها، وعلى نسمة لبنان يابا وترحيبة اهلا وسهلا. واشتقنا على لبنان يابا واخبار الضيعة واهلها، وعلى بسمة لبنان يابا وترحيبة اهلا وسهلا. شربت من نبع الصافي وغفوي تحت الصفصافي، حلوة تقلك عوافي باب القلب بيفتح. واشتقنا على لبنان يابا واخبار الضيعة واهلها، وعلى بسمة لبنان يابا وترحيبة اهلا وسهلا. شربت النبع الصافي غفوي تحت الصفصافي، حلوة تقلك عوافي باب القلب بيفتح لها. مشاهدينا نحن هيك منغني رح يرتاح شوي ويرجع.